إذن مشاهدينا يعني نقلنا كلمة مباشرة لرئيس الحكومة المكلف اللبناني سعد الحريري بعد لقائه الرئيس ميشيل عون في قصر بعبدة بعد عودته من القاهرة وتسليمه تشكيلة حكومية جديدة كما قال الرئيس الحريري. سنسمع الرد عليها يوم غد. تنضم إلينا من قصر بعبدة مراسلتنا جويس الحاج خوري. جويس، يعني ننتظر حتى يوم الغد، ما الذي ستغيره هذه التشكيلة أو نتوقعه منها يختلف عن التشكيلات السابقة وستحل العقدة الحكومية المستمرة منذ أشهر؟ يمكن للقول رويدة أنها تشكيلة رفع الحطب يقدمها الرئيس المكلف أو صيغة إخراجية في حال قرر الاعتذار. تقول المعلومات بأن الرئيس الحريري الذي وصل إلى القصر الرئاسي مباشرة من المطار بعد زيارة قام بها إلى القاهرة والتقى الرئيس عبد الفتاح السيسي، كان هناك طلب من الرئيس المصري من الرئيس الحريري عدم الاعتذار والتريث، وبأن مصر ترغب بلعب دور وسيط في لبنان بين الأطراف اللبنانية. ولكن الرئيس الحريري على ما يبدو هو اتخذ قراره. أصلا ملامحه خلال خروجه من اللقاء مع الرئيس عون تقول بأن اللقاء لم يكن إيجابيا أو أن التوتر ساد خلال هذا اللقاء، وهذا يعني بأن الخلاف الشخصي غير الخلاف السياسي لا يزال قائما بين الطرفين. ينتظر الحريري ليوم غد كما قال لمعرفة جواب الرئيس عون، وهذا ما يريده الرئيس عون. هو لا يريد بحسب المعلومات البت بهذه التشكيلة فورا كما يحصل في الاجتماعات السابقة، لا يريد أعطاء الرئيس الحريري سببا مباشرا أو سريعا للقول بأنه قام بكل ما يجب أن يقوم به، خصوصا وأنه حتى هذه الساعة بحسب المعلومات ليس هناك من بديل عن الرئيس الحريري في حال قرر الرئيس الحريري الاعتذار. وبالتالي هذه الساعات القليلة التي تفصلنا عن جواب الرئيس عون على هذه التشكيلة هو سيكون لإجراء بعض الاتصالات التي يقوم بها الرئيس نبيه بري رئيس البرلمان اللبناني، وأنه أيضا بطبيعة الحال لكي يقوم الرئيس عون بإطلاع رئيس التيار الوطني الحر جبران باسيل على هذه الأسماء. هل في هذه التشكيلة يعني أي اختلاف عن التشكيلة السابقة سواء كان في عدد الوزراء أو في طبيعة التشكيلة الحكومية بحد ذاتها؟ حتى هذه الساعة رويدة، لأن الاجتماع انتهى منذ دقائق، لم يتم الإفصاح أو تسريب أي من الأسماء التي وضعت في هذه التشكيلة الحكومية أو الصيغة الحكومية، وإنما انطلاقا مما قاله الرئيس الحريري الآن بأنها تشكيلة من 14 وزيرا، أي مطابقة لما أراده رئيس البرلمان للإطاحة بالعقدة التي كانت في الحكومة من 18 وزيرا والتي لا يوافق عليها رئيس الجمهورية. إذن يعتبر الرئيس الحريري أن هذا تنازل من قبله بالقبول بزيادة عدد الوزراء، لكنه قال إنها حكومة من اختصاصيين، وهذا ما يرفضه رئيس الجمهورية، وهي حكومة قائمة على أو تشكيلة قائمة على المبادرة الفرنسية. في الغوص في الأسماء، ما إذا كان الرئيس الحريري كما في المرات السابقة يرغب بأن يسمي هو كل الوزراء بما فيهم الوزراء المسيحيين، هذا ما لم يكشف عنه حتى هذه الساعة رويدة. طيب أيضا جويس، يعني لو كانت فعلا هذه التشكيلة تشكيلة رفع العتب كما يشاع، ويعني ستشهد هذه التشكيلة مصير التشكيلات السابقة، يعني ما هي الخيارات المتبقية الآن؟ يعني ما الذي يتم الحديث عنه في الأوساط السياسية؟ هل هناك من مخرج فعلا إذا قام الرئيس الحريري بالاعتذار بعد تقديمه تشكيلة رفع العتب التي تذكر؟ كما سبق وقلت رويدة، ربما التريث في البت بهذه الصيغة مرده إلى عدم وجود بديل عن الرئيس الحريري أقله حتى هذه الساعة. هنا لابد من الإشارة
بأن الرئيس الحريري يحظى بدعم دار الفتوى، وهذا أمر ضروري بالنسبة لكل الأفرقاء اللبنانيين، بأن يكون رئيس الحكومة من الطائفة السنية يحظى بدعم طائفته أولا وبالتفاف طائفته عليه، وهو يحظى أيضا بغطاء من رؤساء الحكومات السابقين. هذا التجمع الذي بات له أيضا الكلمة الفصل في تسمية رئيس الحكومة، وبالتالي أي اسم يطرح من خارج هذين القطبين سيكون مصير حكومته كمصير حكومة حسان دياب اليوم. وبالتالي عدم وجود غطاء بداية من الطائفة السنية ومن تيار المستقبل ومن الرئيس الحريري، وهو ما هو عليه الحال الآن، لن يكون سهلا لأي شخصية لتولي رئاسة الحكومة المقبلة. شكرا جزيلا لك جويس الحاج خوري مراسلتنا من